7:11 دقيقة توا في FM أحلى راديو. صباح الأنوار، صباح الخيرات الناس الكل، إن شاء الله نهاركم مبروك سعيد اليوم لحد 17 جانفي 2021. 7:12 دقيقة معاكم، الرحلة تتواصل حتى للتسعة متاع الصباح. هذايا الماتينال ويكاند. سلام عليكم الناس الكل وين ما كنتوا تتبعوا فينا، وين ما كانوا ياخذوا لكم لي فريكونس نتاعنا، كتسمعوا فينا زاده من خارج تونس على efm.tn ولا تفرجوا فينا على efm TV. نسلم برشا على امينو معايا في الاخراج، علي عروض في الاعداد، امنا وكنزه في الرياليزاسيون ديجيتال، معاكم راجح زنجير لمده ساعتين من زمان شوي اخر باش نمشيو لباريس ونمشيو لفرنسا. معنا صديقنا ياسين الزواوي باش يحكي لنا على كومبيتيسيون نتاع ميشير خارجه على نطاق العاده، باش نحكيو معها باكثر تفاصيل شنية الديفي وشنية التحدي اللي باش يقوم به نهار 16 و 17 مارس القادم ان شاء الله. معنا زاده باش يكون بالهاتف شكيب درويش زميلنا، باش نتسلفوه من 90 دقيقه ان شاء الله. خلود مبروك بركه راقده ماهيش باش تسمعنا اليوم الصباح، باش نحكيو على رؤيته او قراءته على التحوير الوزاري اللي صار وعلاش الوقايه هذايا بالضبط. معكم برشا اخبار ونستناو الاراء نتاعكم اللي يخلطونا على الباج فيسبوك تحت اللايف نتاعنا، تخليوا لنا كومنتاراتكم من الباج فيسبوك راديو اي اف ام، وتنجموا تواصلوا معنا زاد على 31 380 الف. ان شاء الله نهاركم مبروك سعيد للناس الكل، خليكم معنا ما تبدلوش الموجه، هنا راجعين في احلى راديو. ماشيين لفرنسا، في تونس صحيح اما الوجه باريس. صبحوا عليكم الناس الكل، كان التحقتوا بينا توا هذا الماتينال ويكاند حتى للتسعة متاع الصباح. يلتحق بينا زاد عبر الهاتف صديقنا ياسين الزواوي. صباح الانوار. وي صباح الخير. صباح النور، يا مرحبا. تتفرجوا في صوت وصوره زاد على اف ام تي في. نتعرفوا عليك صديقي، خلط لك الصوت صفا. هاي بي تفضل. تسمع فيها منيح؟ نسمع فيك مليح 10 على 10. وي انا ياسين زواوي، نسكن في غرونوبل. هاي عمري 42. يا مرحبا. قولنا صديقي، شفنا اللي ان شاء الله فما ديفي جديد، فما كومبيتيسيون باش تشارك فيها لو 16 et le 17 mars. De quoi il s'agit? Oui, alors les compétitions de Musher. Voilà. Et c'est quoi le Musher? باش نفسروا للعباد c'est quoi le Musher? Alors Musher اللي يقيد الكليب مع شان ترينو. واضح. يعني نشوفوهم في الثلج هذوكم يبداو رابطين معناتها الكليب نتاعهم وفي الترينو نتاعهم ويبداو يتسابقوا. هذيك هي. هذيك هي. واضح. وفي الشان ترينو عندنا واحد عبد هانديكابي باش نعملوا بيه. اي باش يكون معاك شكون من ذوي الاحتياجات الخاصه؟ باش يكونوا معاك معناتها هانديكابي في المشير نتاعك. اي اكزاكتومون. سي معناتها ça rentre dans le cadre de la compétition ou là c'est voulu de ta part ou ça s'est passé comment? En fait, c'est voulu de ma part quand j'ai découvert cette activité. معليش يا ياسين، علاش اخترت معناتها الشوا هذا؟ على خاطر انا بينيفول في اسوسياسيون تاع اللي يعملوا في لي هانديكاب. اي وكريت الكليب والجو اللي فما فيها، حبيت نهز معايا ولاد هكاك صغير باش يعمل كومبيتيسيون معايا. C'était son souhait ou c'était de ta part la proposition? Au départ c'était de mon part, et quand je lui ai dit qu'on allait participer, il a été super content. D'accord. Et les préparations? Et c'est une grande compétition avec beaucoup de coureurs internationaux. Ah d'accord. Voilà, et donc ça sera une aventure magnifique et on va faire vivre à cet enfant un truc unique. Donc les préparations, Yassine? Donc la préparation, elle se fait avec un entraînement. دونك avec قاعد تخدم عليها توا معناها ديجا قاعد تحضر فيه معناتها حتى طفل ذهنيا وجسديا للكومبيتيسيون هذه. قداش تدوم الساعه الكومبيتيسيون؟ Ça prend combien de temps? La compétition c'est sur 2 jours. Le 16 et le 17. Voilà, c'est ça. Donc c'est par étapes.
Mhm. Et du coup, ben, justement, pour arriver à cette compétition, donc je m'entraîne avant avec un professionnel. D'accord. C'est une première pour toi. Oui, c'est une première. Donc moi, j'avais découvert ça cet été avec un traîneau à roues. Mhm. Et du coup, ça m'a tout de suite fait tilt dans ma tête que, pour que je fasse ça en hiver, quoi, avec un vrai traîneau. Mhm. Et donc, j'ai pensé tout de suite aux enfants handicapés. Et du coup, maintenant, je fais souvent des activités avec les chiens de traîneau pour leur faire vivre des moments uniques. D'accord. Il y a tout de suite l'image qui me vient d'un père qui a fait participer son fils handicapé aussi à un triathlon, si tu te rappelles de l'événement. Oui, C'est un peu ça l'idée. oui, c'est un peu ça. C'est vraiment pas mettre à part le handicap. Mhm. Donc, c'est vraiment faire participer ces personnes avec des gens normaux, on va dire. Mhm. Et moi, j'appelle pas les enfants handicapés, je les appelle des enfants extraordinaires. Mhm. Parce que ينجموا يعملوا برشا حاجات. واضح. وقداش فيها كيلومتراج الكومبيتيسيون هذايا؟ قداش باش تعملوا تراجي؟ Il y a à peu près, sur les étapes, il y a à peu près 20 kilomètres. 20 كيلومتر على قداش من Ouais. مرحله؟ معناتها قداش تقعد التراجي من غير روبو، من غير راحه؟ À peu près, tu fais à peu près une demi-heure comme ça. كل نص ساعة فما راحة، فما بريك صغير وتعاودوا تكملوا معناتها الرحلة متاعك. فوالا وبعد ساعات تبدل الكليب فهمت. على خاطر الكليب كيما عبد يعمل في الكومبيتيسيون فهمت. واضح. Les chiens, c'est vraiment des sportifs. On les traite comme des sportifs. On leur fait des massages. واضح. Ils sont bien traités. معاملة خاصة مع الكلاب هذوما واللونترينمون نتاعهم بالطبيعة والدريساج نتاعهم. يكون عندك معاهم معناتها قبل ما تركب معناتها وتحطهم في التخيلو نتاعك والا نهارتها بركة معناها. Non. خاطر يلزم تستانس بيهم، يلزم تخدم معاهم فوالا. تعكلهم في البوال نتاعهم في لسانهم فهمت. واضح. Donc compétition de Michel le 16 et le 17 mars, Yassine Zouaoui. Je vous laisse le dernier mot. Eh ben, écoutez, merci beaucoup la Tunisie et la radio IFM de m'avoir accueilli. Je suis très très content en tant que Tunisien et en tant que Bizertin aussi. Et ben, je vous fais un gros coucou la Tunisie et prenez soin de vous et j'espère à bientôt. Avant de finir, je profite Yassine باش نحكيو على الكورونا غاديك عندكم في فرنسا كيفاش قاعدين تتعاملوا معه. C'est très difficile pour les activités. D'autant plus on a le couvre-feu 7 à Lille. احنا عندنا des autorisations في l'association تاعنا عندنا autorisation نجموا نخرجوا مع العبد handicapé فهمت. نجموا نعملوا certaines activités معاهم. Ou sinon on fait avec le corona quoi. On n'a pas le choix. D'accord, au confinement ou le couvre-feu à partir de 18h ou البلايص الكل مسكرة فماش قراية صغيرات في الدار الناس الكل تخدم à distance sinon فما des autorisations فما voilà تخدموا à distance. Les magasins sacrent 18h. Le restaurant net sacrent 18h. Voilà. Merci pour cette intervention. Je te souhaite une excellente journée. كان معنا ياسين زواوي من غرونوبل فرنسا. توا تلتحق بنا في الاستوديو قارئة الأخبار الصباحية. نعم الإطلالة والإشراق.
جاو مع بعضهم الزوز فرد ميكرو دو بريفيرونس، ما عادش تحللها الميكرو الا ما نكمل انا امين السعيدي من فضلك، لانها تزعجني نوعا ما بتدخلاتها الغير رشيقه بالمره. اعطينا ابرز عناوين الاخبار للا فايزه العرفيوي. 37 دقيقة توا في اف ام احلى راديو. صباح الفل، صباح الانوار الناس الكل، ان شاء الله نهاركم مبروك سعيد لحد 17 جانفي 2021. الماتينال ويكاند ترافقكم حتى للتسعة متاع الصباح. نسلم برشا على 3 مواطنين اللي عرضوني في الثنية وانا جاي للراديو. باردة شوية الى محالة، ما تشجعش وزيد الكونفينمون، خليكم في الديار. كان تتبعوا فينا عبر الانترنت، سيت ستريمينج متاعنا اي اف ام تي في على اليوتيوب زادا، وتفرجوا فينا على الباج فيسبوك راديو اي اف ام. تخليونا لي كومنتير نتاعكم، اللي عنده ديديكاس يتفضل مرحبا به، اللي يحب يوصل صوته عنده ال 31 380 ألف كيف ينجم يطلبنا. احنا موجودين حتى للتسعة متاع الصباح، بعد التسعة تولي تو راديو كذا وكراها ابو فازات، دونك ما عادش تنجموا تتصلوا من تو 31 380 ألف. لقيت هذايا كي العادة نعرفوا لي العباد قاعدة في ديارها، العباد ماهيش باش تخرج، دونك ايش باش نعملوا يا امينو يا سعيدي يا السيد المخرج اللي قاعد امامي؟ ايش باش نعملوا؟ الحلول كل باش توفى بالطبيعة. يقعد صديقك الوحيد يا الفيلم يا السيري، هذه البون ويكاند. نبداو بالسيري يا سيدي اللي نجموا نتفرجوا فيها اليوم، يوم الأحد واحنا قاعدين في الدار مع العائلة مع الأصدقاء، حتى وحدنا ميسالش نجموا نتفرجوا. داير فرجة وحدنا خير ديما، خاطر فما واحد يبدا قاعد يتفرج بحذاك ما تعرفش علاش، يحسك اللي انت اغبى اغبياء العالم. انت الفيلم يبدا يمشي هو يبدا يترجم لك، والله فاهم يا سيدي سي بون، هذوكم بلاش بهم الفرجة ارحم. ها خلينا نتفرجوا وحدنا. السيريا اسمها ديزينيتد سرفايفر، تحكي على توم كيركمان عضو في الكابيني بريزيدونسيال في اليو اس اي بالطبيعه، اللي يلقى روحه فجأة ليلة وضحاها ولا هو رئيس امريكا يا سيدي بعد ان اتونتا تيروريست. لي سوبيريور نتاعو الكلهم توفاو، دونك حطوا هو بار ديفو باش يتولى قيادة لا ميزون بلانش. ديزينيتد سرفايفر خرج عام 2016 لليوم، فيها 3 أجزاء و53 حلقة. بطولة كيفر سوترلاند، بطولة الفنان الممثل المعروف اللي حبيتوه في الرول متاع جاك باور في السيري 24. كان مش جاوكم برشا سيريات، فما الافلام زاد اخترنا لكم فيلم على نتفليكس زاد تلقاوه، بابيشا اسمه. شو الاسم؟ بابيشا. بابيشا كنت تلقاو لافيش توا على الباج فيسبوك. احداثه تدور في الجزائر في التسعينات، يحكي على نجمه ليتوديونت اللي كان حلمها تولي ستيليست في وقت اللي كانت فيه الاوضاع السياسيه والاجتماعيه، الناس الكل كي نقولوا التسعينات، دونك عندنا فكره على الاوضاع وقتها في الجزائر. برشا تحديات، برشا شجاعه من نجمه اللي تقرر باش تعمل ديفيلي تكسر فيه دي تابو بفنها وتصاميمها. نجمه للمخرجه منيا مدور، بطولة ليندا خودري وشيرين بوتلا. مدته ساعة و49 دقيقة، فرجة ممتعة للجميع. للتسعة متاع الصباح رحلتنا ما زالت متواصلة أكيد. في الصبحية باش نكملوا بالموسيقى. نذكروكم 31 380 ألف على ذمتكم. كومنتاراتكم زادا يخلطونا على الباج فيسبوك راديو اي اف ام. شوية آخر توجينا فايز العرفاوي مرة أخرى تعطينا الأخبار. نسلم برشا على علي عرعود، مانيش قاعد نشوف فيه علي كتسمع فيا يا ربي تعدى لي الاستوديو، حاجتي بيك في قضية أكيد. يلا موسيقى وأنا راجعين. مش هنكمل أنا عارف من الأول. 47 دقيقة توا في فيلم أحلى راديو. نسلم عليكم من الناس الكل كان خلطوا علينا توا. هذه الماتينال ويكاند معاكم حتى للتسعة متاع الصباح. نصبحوا عليكم الناس الكل ونسلموا عليكم. كانكم تخدموا ربي عينكم سيسوا رواحكم وحيدة في الكياس. كانكم خارجين توا باردة شوية، لفوا على رواحكم، ميسالش فما حكاية 10-11 درجة البرة، دونك باردة شوية، ردوا بالكم وحيدة خليكم معنا، سينو احنا مازلنا مواصلين معاكم حتى للتسعة متاع الصباح.
الصباح بالاخبار بالاكtualité. شويه اخر باش يدخل معنا زميلنا شكيب درويش باش نحكيو على التحوير الوزاري ورايو قراءته والتوقيت اللي جاء فيه التحوير الوزاري. قبل باش نرجعوا على اهم زوز اخبار داروا البارح في الفيسبوك ومواقع التواصل الاجتماعي. نبداو بانا يقظ اللي انتقدت في بلاغ لها البارح السبت تعيين سفيان بن تونس عضو حزب قلب تونس على راس وزارة الطاقة والمناجم ضمن التعديل الوزاري الجديد. وأوضحت زادة المنظمة أنه سفيان بن يوسف يرأس شركة أوسكار انفراستركتور سيرفيس اللي تنظم أو تضم محمد زعنوني بصفته نائب رئيس مكلف بالشؤون القانونية للشركة. وكما بينت زادة المنظمة أنه محمد زعنوني هو الذي أشرف على إمضاء ما عرف بعقد اللوبيينغ بين المرشح متاع الانتخابات الرئاسية السيد نبيل القروي والضابط السابق في الموساد الإسرائيلي وذاك طريق وكان وسيط بيناتهم يدعى محمد بودربالة. وقالوا أنه القضية لازالت إلى حد الآن في طور التحقيق منذ سنة 2019. ودعت منظمة أنا يقظ إلى تجنب التعيينات المشبوهة خاصة في أعلى هرم السلطة وعدم التلاعب بمؤسسات الدولة جراء حسابات حزبية لا تراعي المصلحة العليا. وفي السياق ذاته دعا عضو الهيئة التسييرية بمنظمة أنا يقظ موهب القروي إلى تجنب ما وصفها بالتعيينات المشبوهة بالسلطة. نحكي وزادة على الحجر الصحي الموجه بداية من نهار الاثنين. أفادت الناطقة الرسمية باسم وزارة الصحة ومديرة المرصد الوطني للأمراض الجديدة والمستجدة مدام نصاف بن عليا إقرار حجر صحي موجه ابتداء من نهار الاثنين المقبل إلى غاية نهار 24 جانفي الجاري تبعا لقرار الهيئة الوطنية لمجابهة فيروس الكورونا. وقالت زادة نصاف بن علي في تصريح لوكالة تونس إفريقيا للأنباء أن اللجنة العلمية ستتولى تقييم مدى تطبيق الحجر الصحي الشامل مؤكدة أنه سيتم انطلاقا من هذا التقييم تقديم توصيات تهدف إلى اتخاذ الإجراءات اللازمة من أجل تفادي تسجيل الحالات الخطيرة وانهيار المنظومة الصحية. وأوضحت زادة أنه الحجر الصحي الموجه الذي من المرتقب أن يدخل حيز تنفيذ نهار 18 جانفي الجاري يشمل بالخصوص منع التظاهرات والتجمعات والتنقل بين المدن وحظر الجولان وتنظيم العمل على فوجين مع تطبيق العمل عن بعد. وذكرت زادة أنه اللجنة العلمية كانت قد تقدمت إلى الهيئة الوطنية لمجابهة الكورونا بمقترح يدعو إلى فرض الحجر الصحي الشامل لمدة 3 جمعات غير أنه تطبيق المدة لا يتجاوز الأسبوعين يتطلب الاستعداد المسبق من باقي القطاعات. لذا ارتأت الهيئة أن يقتصر تنفيذ على 4 أيام على أن يليه حجر صحي موجه. دونك كانوا هذو من زوز أخبار اللي داولوهم مواقع التواصل الاجتماعي التوانسة البارح. نحن مازلنا مكملين معاكم ل9 متاع الصباح نوفيكم كل ما هو جديد كل ما دار في الويكاند. تلقاو معنا في الماتينال الويكاند ترتيحة بالموسيقى. وهنا راجعين نذكركم قبل اللي انتم زادة تنجموا تواصلوا معنا وتطلبونا على 31 380 ألف ولا تخليوا لي كومنتير متاعكم على الباج فيسبوك راديو اي اف ام.